نسمع عن موضوع التطبيع مع إسرائيل. في مفاجأة من خلال هذا التقرير. تقول شو عندك أبو أحمد؟ شنو تقرير يعني؟ 250 ألف خليجي يزورون إسرائيل سنويا بقصد السياحة، رقم كبير ها؟ فقط دول الخليج. فإذا حسبنا على الدول العربية الثانية شوف التقرير. في زمن تلاقي المصالح ربما يمسي بعض المحظور من المباح. قناة نيوز 24 العبرية أعدت تقريرا عن السياحة العربية في تل أبيب. للوهلة الأولى يظن المشاهد أن المقصود هم فلسطينيو الأراضي المحتلة عام 48 أو مواطنو الدول العربية التي طبعت علاقتها مع الكيان كمصر والأردن. لكن اللافت بالأمر هو تقرير سياحي بثته القناة بعنوان خليجيون يفضلون تل أبيب على لندن، وفيه تشرح عن عدد السياح الآتين من دول عربية وإسلامية لا تربطها علاقات دبلوماسية مع الاحتلال، إذ تجاوز العدد 250 ألف سائح دخلوا تل أبيب من بوابة السياحة بغطاء السرية، منهم 168 إماراتيا و38 سعوديا و147 قطريا وعمانيا، وأغلبهم ماليزيون ومغاربة. دولة الكويت بدورها أعلنت الشهر الماضي أنها ستسمح لمواطنيها بزيارة السلطة الفلسطينية والكيان الإسرائيلي، وذلك برزمة سياحية واحدة. سلطات الاحتلال لها مصلحة في ذلك بالتأكيد، ومصلحتها ظهرت من خلال التسهيلات التي تقدمها وزارة خارجيتها للراغبين العرب بزيارة تل أبيب. فمصادر مطلعة على نيوز 24 العبرية أكدت أن بإمكان السياح طلب عدم ختم جوازاتهم على المعابر الحدودية لفلسطين المحتلة، تلافيا لأي مشكلة قد تواجههم لدى عودتهم إلى بلادهم. تقرير تلفزيوني أدخل باب السياحة إلى بوابات التطبيع المقترحة بين الكيان والدول العربية كالتي طرحها وزير الخارجية الأمريكية جون كاري تحت عنوان السلام الاقتصادي. سلام تفقده القدس المحتلة ويفقده الأقصى المبارك، وينقصهم فوق ذلك كله وقفة دعم عربية وإسلامية تنقذهم من تهويد قاب قرار من الكنيست أو أدنى. رقم مو بسيط، الرقم هذا مو بسيط، 4 مليون رقم مو بسيط. التقرير الجاي